ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. حلقة النهاردة هتتكلم عن جلسة تخاطب، وكمان ازاي نعمل جلسة التخاطب، وايه المجموعة اللي هنستخدمها، ومخصصة للسن كام بالظبط، وكمان ايه الهدف منها، وهنعملها وندرب الطفل ازاي عليها بالتفصيل. تابعوا معايا الفيديو للآخر، وما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس وتدوسوا على اختيار الكل عشان كل فيديوهاتي توصل لكم أول ما تنزل. المجموعة اللي هنتكلم عنها النهاردة هي مجموعة التذكير والتأنيث، يعني ندرب من خلالها الطفل ازاي يقدر يقول المذكر والمؤنث أثناء الجملة. يعني في أطفال بيكون عندهم على طول كل حاجة أنا عايزة، لو هو ولد. دي طبعا مشكلة على فكرة منتشرة كتير جدا بين الأطفال، والبنت تتكلم بصيغة المذكر والولد يتكلم عن نفسه بصيغة المؤنث. طيب هنشوف حل الموضوع ده ايه بالمجموعة دي، وهتساعدنا ازاي في تعديل المشكلة الكبيرة دي. طبعا المشكلة دي في الأول بتظهر عند الأطفال خلاص اللي قربت يعني لسن مثلا 4 أو 5 سنين، وكمان ل6 سنين، وممكن توصل للطفل عنده المشكلة دي وهو عنده 7 سنين. بمعنى كده إن يكون خلاص هو اتعلم اللغة، لكن عنده مشكلة كبيرة إن هو بيتكلم عن نفسه بصيغة غلط. زي ما قلت لكم في أول الفيديو، هبدأ أعمل إيه؟ هبدأ أظهر الكروت قدام الطفل وأبدأ أوصفها له، أو أقول له هي إيه دي بالظبط. يعني مثلا الكارت الأول ولد بيذاكر، ده ولد وبيذاكر، ده اسمه ايه؟ ولد وبيذاكر، ده ولد، ده اسمه ايه؟ ولد. ونقعد نكرر الموضوع ده كتير جدا، عشان انا اول ما هدخل على الكارت التاني انا هغير كلامي تماما. هبدأ اقول له واوصف له ان دي بنت. دي ايه؟ بنت. دي ايه؟ بنت بتذاكر. ويا سلام بقى لو انت قدامك مثلا بنوتة انت بتديها السيشن او جلسة التخاطب، تبدأي تفهميها وتقولي لها انت كمان بنت، لكن ده ولد، ده احنا مش ولد. مثلا لو ليها اخ، ابدأي قولي لها اخوكي ولد لكن انت بنت. انت كده استغليتي المجموعة دي في ان انت بتعرفيها الفرق ما بين الولد وما بين البنت، وكمان هتعرفيها الفرق في استخدام الافعال. يعني تستخدم الفعل ده ازاي بالظبط في صيغة الولد او المذكر، وازاي تستخدمه في صيغة المؤنث او البنت. يعني وهي بتتكلم عن نفسها تتكلم ازاي. خلاص احنا قلنا دلوقتي ولد بيذاكر، هنبدأ نقول بنت بتذاكر. بنت بتذاكر. ولازم الكارت زي ما قلت لكم قبل كده برضو في حلقات قبل كده، الكارت يبقى تحت بقنا او جنب بقنا، عشان الطفل يربط ما بين حركة الشفاه عندنا احنا وما بين الكارت نفسه، ويلقطها كده كأنها فعلا حاجة كاملة مع بعض. احنا بنقول الكارت ده بالطريقة الفلانية. خلاص احنا خدنا بنت بتذاكر وولد بيذاكر. بصوا المجموعة قد ايه. احنا بقى شوفوا هنشتغل قد ايه في كارت واحد. ولازم انت كأخصائي لازم تحدد اهداف الجلسة. يعني مش لازم تديله مجموعة كاملة كلها، لا خالص. انا بالنسبة لي اديله كارت او هدف بالشكل ده وحققه، بحيث ان انت لما هتدخل على باقي الاهداف الدنيا بتكون سهلة جدا، بس هو يستوعب الهدف في الاول خالص. هتبدأ دلوقتي خلاص هتقول له ان ده ولد ودي بنت، ولد بيذاكر بنت بتذاكر. دلوقتي انت هتقول له مثلا فين الولد. انت دلوقتي بتهيئه تدريجيا في ان هو يعرف اصلا ان في فرق، وبالتالي هيستخدمه وهو بيتكلم. هو دلوقتي ممكن مش قادر يميز، فاحنا هنعمل حاجة اسمها المساعدة الكلية. بمسك ايده وانا حاطة الكارت قدامه على الترابيزة، ابدأ اقول له ايه؟ اهي بمسك ايده واخليه يمسك الكارت معايا، واقول له اهو الولد ده ولد. طيب يبقى دي ايه؟ بنت. طب يلا هاتلي البنت. وابدأ في الأول بمساعدة كلية. ولو انت مش حابب موضوع المساعدة الكلية أو حاسه كبير عليها، خلاص ابدأ علمه بالنمذجة. يعني انت النموذج ليه، حط الكروت قدامك على الترابيزة وقول له فين الولد. فلو هو ما ردش ابدأ قول له اهو الولد اهو. برافو، يلا سقف لي، انا شاطر عشان انا جبت الولد. يلا اعمل زيي، اعمل زي ما انا عملت عشان اسقف لك. دي الاسلوب او الطريقه اللي انت المفروض تتبعها اثناء الجلسه عشان تشجعه ان هو يبدا يختار ويتفاعل معاك ويبدا يميز بين الولد والبنت. خلاص احنا بالشكل ده خلصنا اول مرحله. بس ايه اول مرحله؟ ان هو خلاص قدر بمجرد ما تقول له فين البنت بيديها لك، فين الولد بيديهولك. فخلاص هو قدر يعرف الهدف ده كويس جدا ويميزه. هدخل بقى على الهدف التاني، وهو ان انا ابدا اقول له الجمله كامله
وهو يبدأ يختار لي الكارت المناسب للجملة. يعني إيه الكلام ده؟ هقول لكم حالا. هحط برضو الكروت قدامه وأبدأ أقول له إيه؟ فين ولد بيذاكر؟ طب فين بنت بتذاكر؟ يلا ندور، ها فين البنت اللي بتذاكر؟ بنت بتذاكر، بنت بتذاكر. خلاص اختار لك البنت اللي بتذاكر. قول له ايه دي بقى بتعمل ايه؟ اصل انت دلوقتي اديته اللغة الاستقبالية، يعني هو استقبل منك الكلام وميزه. طب فين بقى التعبيرية اللي هو مفروض يعبر؟ هيجي وقتها لما انت تقول له دي بتعمل ايه، فهيبدأ يعبر. وده مطلوب، ما يسمعش بس ويميز ويجيب لك الحاجة اللي انت بتقولها. لا، احنا مستنيين خطوة ان هو يبدأ يعبر ويقول ان دي بنت بتذاكر. طيب امال الولد ده بيعمل ايه؟ ممكن يقول لك ولد بتذاكر، فانت المفروض تصحح التصحيح الفوري وهو لا، ولد بيذاكر. بيذاكر، لكن دي بتذاكر. يذاكر، تذاكر، يذاكر، تذاكر. وتكرر اكتر من مرة. التكرار في الوقت ده مهم جدا جدا. بص، انت ممكن تقعد في اول كارت جلسة 2 عشان تبدأ تكمل باقي المجموعة دي كلها. صدقني لو انت حققت الهدف او فهمت كويس اللي انت عايزه من اول كارت، بعد كده دول كلهم هيمشوا بسلاسة جدا وهتخلص مجموعتك بسرعة، وفي نفس الوقت يكون هو استفاد منها وهتدخل على المجموعة اللي بعديها. خلاص احنا الحمد لله عرفنا ان دي بتذاكر وده بيذاكر. طب يلا نحطهم قدامه على الترابيزه، او ممكن نرميهم له في الارض، دي في مكان ودي في مكان، ونقول له يلا اجري بسرعه وهات لي ولد بيذاكر. طب هات لي بنت بتذاكر. وممكن بعد كده تشيل كلمه ولد وتشيل كلمه بنت وتقول له فين بتذاكر، فين بيذاكر. هو خلاص انت وصلته لمرحله ان هو خزن ولد ده بيذاكر، البنت هي اللي بتذاكر. فانت كده خلاص انت وصلته الليفل حلو جدا. في الحالة دي اقدر اقولك يلا ندخل على الكارت اللي بعده. الكارت اللي بعده دي بنت بتلعب. طيب وده ولد بيلعب. ولد، بنت. يلا فين بيلعب، فين بتلعب، فين ولد، فين بنت. طب يلا دور عليهم. طب يلا هاتهم لي. طب دي بتعمل ايه؟ طب ده بيعمل ايه؟ أنا كده قلت لك المراحل وهي متسلسلة إزاي هتدربوا عليها. ولد بيعيط، بنت بتعيط، بنت، ولد. فين الولد اللي بيعيط؟ طب فين البنت اللي بتعيط؟ طب دي اسمها إيه؟ طب ده اسمه إيه؟ بنفس الشكل ده هتمشي جلستك. بص المجموعة دي جميلة جدا، فيها أغلب الأفعال اللي الطفل بيستخدمها أصلا غلط في البيت عنده وهو بيتكلم عن نفسه. مثلا يقول محمد عايزة تشرب، فلا هو خلاص هيبدأ بقى ايه، دي بتشرب، ده بيشرب. انت بتدخله اصلا الافعال الجديدة اللي هو مش قادر يميزها ولا قادر يعرفها ولا عارف يستخدمها ازاي. فانت فتحت له باب مهم جدا وهو ده. اقدر اقول لك بقى حضرتك اخصائي، لما يجي لك حالة عندها المشكلة دي ما ينفعش خالص ان حضرتك تبدأ معاه تمارين غرغرة وتمارين نفخ وشفط والتمارين المبدئية خالص بتاعت جلسات التخاطب. حضرتك عارف جالك اختبار اللغة والطفل عنده مشكلة ان هو ما بيقدرش يميز ما بين المذكر والمؤنث، او ان هو بيتكلم عن نفسه بطريقة او بصيغة غلط. ما تأخروش بقى ونضيع وقت وان احنا بنشتغل في حاجات هو مش محتاجها، وان هو ما بدأش اخليه يقعد يميز في حيوانات وطيور ويميز في حاجات هو اوريدي عارفها. حضرتك بسرعة لازم يكون عندك المجموعة دي، مجموعة اسمها مجموعة المذكر والمؤنث. حضرتك لو مش متوفرة في البلد عندك، أو أنتِ كأم عايزة تشتغلي بيها يعني مع طفلك، تقدري تطبعي صور الأفعال دي كلها للمذكر والمؤنث من على النت وتاخديها وتطبعيها، ولو عايزة تغلفيها كمان وتشتغلي بيها مع طفلك. فما تضيعيش وقتك في المجموعات اللي قبل كده، لأن مجموعات التخاطب مجموعات كبيرة جدا، وكمان كل مجموعة ليها هدف. زي مثلا طفل ما بيعرفش يحكي، ما بيعرفش يحكي لي يومه حصل ازاي، ايه استخدم معاه المجموعة دي؟ لا. فأنا حبيت أوضح لكم الفرق بين كل مجموعة وهدف كل مجموعة، بهدف بس ان احنا ما نضيعش على الطفل وقت ومجهود. كمان انت بتعمل مجهود في حاجة مش ده الهدف الأساسي بتاعها. كلامي برضو للأمهات مش للأخصائيين فقط، يعني احنا في أخصائيين ممتازين ممتازين جدا جدا، لكن في أخصائيين تانية اللي هم لسه بادئين أنا بقول لهم الكلام ده.
أتمنى أكون فدتكم في فيديو النهارده ويكون بسيط وخفيف عليكم ويكون حقق الهدف ووراكم بمنتهى البساطة إزاي نبدأ نشتغل الجلسة. ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس وتدوسوا على اختيار الكل عشان كل فيديوهاتي توصل لكم أول ما تنزل. أشوفكم على خير.